السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم متابعين الأعزاء. موضوعنا اليوم هو تفسير حلم الكلب المسعور في المنام لابن سيرين ومعناه بالتفاصيل. رؤية الشخص في المنام أن هناك كلب مسعور يقوم بملاحقته ويحاول أن يعضه، فهو تعبير عن وجود شخص ما عدو له ويرغب في أن يؤذيه. أما في حالة رؤية الحالم أن كلاب مسعورة تهجم عليه وتمزق ملابسه، فهو دليل على أنه سيصاب بأذى سواء في ماله أو في شرفه. الشخص الذي يرى في حلمه أنه يتم مهاجمته من قبل كلاب مسعورة ولكنه تمكن من الهرب من الكلاب، فهو دليل على أنه سيتمكن من النجاة من أعدائه. رؤية الشخص للكلب المسعور في المنام تعبير على أن له أعداء تحمل الحقد له، وتعد تلك الرؤية من الرؤى الغير جيدة. في حالة عدم قدرة الحالم بأن يهرب من تلك الكلاب، إذا تم رؤية الكلاب وهي تتمكن من عض صاحب الحلم، فهو دليل على أن هناك أشخاص في حياة صاحب الحلم لا يحبونه ويكونوا من الأقارب. تفسير رؤية الكلب المسعور في المنام للفتاة العزباء. رؤية الفتاة العزباء في المنام للكلاب تعبير عن أن هناك أصدقاء لا يرغبون في أن تكون بخير. الفتاة العزباء إذا رأت كلب ذات لون أبيض في المنام، فهو دليل على أن هناك شخص في حياتها يتميز بالوفاء. تفسير رؤية الكلب المسعور في المنام للمطلقة. المطلقة التي ترى في المنام كلب مسعور، فهو أمر يدل على أن هناك شخص غريب يساعدها بصفة متكررة في أن تتخلص من المشكلات التي تعاني منها، والله أعلم. رؤية الكلاب بشكل عام في منام المرأة المطلقة قد يدل على أنها تتواجد بين مجموعة من البشر الغير جيدين الذين لا يحبون الخير لها. تفسير رؤية ملاحقة الكلب المسعور للرجل المتزوج. الرجل الذي يرى في منامه كلب مسعور تعبير عن أن أصدقاءه يحاولون خداعه، فعليه الحذر من هؤلاء الأصدقاء وجميع من يتواجدون حوله حتى لا يصاب بأذى. رؤية الرجل أنه يقوم بتبني الكلاب داخل منزله ويشعر بالسعادة حيال هذا الأمر، فهو أمر يدل على أن أصدقاء هذا الشخص يحبونه بشكل كبير ويساعدونه في أن يحقق جميع أمنياته. رؤية الكلب المسعور للمرأة الحامل. الحامل التي ترى في منامها أن هناك كلب مسعور يلاحقها، فهو دليل على أنها تتعرض لحقد وحسد من قبل أقرب الناس إليها، ولكن هذا الحسد قد يعرضها للموت. الحامل التي ترى ملاحقة كلب مسعور لها داخل الحلم دليل على أن المشاكل سوف تلاحقها في الفترة المقبلة، وقد يصل الأمر إلى تدمير منزلها، والله أعلم. تفسير رؤية الكلب المسعور للشاب. الشاب الذي يرى في منامه أن هناك كلاب مسعورة تلاحقه، فهو تعبير عن أعداء كثيرون ينظرون في حياة هذا الشاب ولا يرغبون في أن ينجح، لذا يفضل للشاب أن يحذر من كافة الأشخاص الذين يتواجدون حوله. الشاب الذي يرى أن كلب مسعور يرغب في أن يعضه في الحلم، فهو دليل على أن هذا الشاب سوف يتعرض للكثير من المشاكل في الحياة. الشاب الذي يرى في الحلم أنه يربي كلاب متوحشة وأنه يشعر بحبهم، فهو تعبير عن أنه يصاحب أصدقاء جيدين يتمنون له أن يكون شخص متميز. رؤية الكلاب وهي تهاجم صاحب الحلم وتعمل على تمزيق ملابسه، فهو دليل على أن صاحب الحلم يتصف بالطمع والأخلاق الغير جيدة. تعبر رؤية الكلاب عن أن صاحب الحلم شخص مكافح ويتعب بكثرة لكي يحقق أهدافهم. تفسير رؤية عضة الكلب في المنام. من يرى في الحلم أن كلب يقوم بعضه دليل على أن الرائي يقوم بفعل الأشياء الغير جيدة في حياته. الحالم الذي يرى عضة الكلب في المنام تعبير عن أن صاحب الحلم شخص خائن
سواء لأهله أو خائن لأصحابه، والله أعلم. الشخص الذي يرى في المنام أنه يتم تقطيع ملابسه بسبب أنه تعرض لعض الكلب فهو أمر يعبر عن الفتنة. والشخص الذي يرى في الحلم أنه يتعرض لعضة من قبل كلب أليف دليل على أن هناك أصدقاء جيدين في حياة صاحب الحلم ويرغبون في أن يصبح شخص متميز. الكلب الأليف في منام الحالم دليل على هلاك الأعداء. تفسير رؤية الكلب الأسود في المنام وهو يهاجم. رؤية الكلب الأسود المسعور في المنام تعبير عن تعرض صاحب الحلم لشر كبير من قبل أقرب الناس إليه، وهذا في حالة محاولة الكلب أن يطارد ويهاجم صاحب الحلم، والله أعلم. لذا ينبغي على الحالم أن يدعو المولى عز وجل أن ينجيه من هذا الأمر. في حالة رؤية الكلب ذات اللون الأسود ولكن دون أن يفعل أي شيء لصاحب الحلم أو يهاجمه، فهو أمر يعبر عن أن صاحب الحلم سوف يقع في طريق المعاصي ويتبعه، لذا ينبغي عليه اللجوء إلى الله بالصلاة والدعاء أن يحميه من ذلك. الكلب الأسود الكبير الذي يقوم بمهاجمة صاحب الحلم دليل على قيام صاحب الحلم بخطايا عديدة دون أن يشعر بخوف حيال ذلك، وعدم الخوف من الله عز وجل اتجاه ارتكاب الذنوب، لذا ينبغي على الحالم التقرب من الله تعالى. تفسير رؤية الكلب الصغير في المنام. رؤية الكلب الصغير في الحلم للرجل تعبر عن أنه سوف يرزق بطفل في وقت قريب بإذن الله تعالى. العزباء التي ترى كلب صغير في حلمها تعبير عن أنها تتمتع بالرحمة واللين تجاه العديد من الحيوانات الأليفة، وأنها تتمتع باللطف والطيبة والحنان. رؤية الكلب الصغير ولكنه في هيئة مفترسة تعبر عن العدو الذي لا يعلمه الشخص والذي يحب أن يعرفه الشخص بشكل جيد من التصرفات التي يقوم بها، والله أعلم. تفسير رؤية الكلب الكبير في المنام. يرى الكثير من علماء التفسير أن رؤية الكلب الكبير في الحلم وهو أليف تعبر عن الوفاء والصدق. من يرى في حلمه كلب كبير لطيف فهو أمر يدل على أنه يملك عدد من الأصدقاء الجيدين الذين يقفون بجانبه في مختلف المواقف، سواء مواقف جيدة أو غير جيدة. رؤية الكلب الكبير وهو في هيئة متوحشة تعبر عن أن هناك الكثير من الحاقدين والحاسدين حياة هذا الشخص ويرغبون في إيذائه، وهؤلاء الأشخاص يكونون من الناس الأقربون إليه.